بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات القناة ديالنا سولو اس في تي. دائما في اطار متابعة الدروس ديال الثانية بكالوريا علوم الحياة والارض علوم فيزيائية. كنا بدينا لونيتي 1 كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك اي فلو دينيرجي. هضرنا على لا ليبيراسيون دو لينيرجي ايماغازيني دو لا ماتيير اورغانيك، لا ديفيرونس انتر لا فيرمونتاسيون et la respiration cellulaire. ودخلنا لو شابيتر 2 درنا فيه 3 فيديو. هنا هاد لو شابيتر 2 كنهضروا فيه على لو رول دو مسكل سكيليتيك ستري دون لا كونفيرسيون دو لينيرجي، يعني الدور ديال العضله الهيكليه المخططه في تحويل الطاقه. الفيديو الاولى كنا شفنا فيه المعنى ديال الرعشه عضليه معزوله، دونك لا سكوس مسكيلير isolé, la tétanos, la contraction, la stimulation, ainsi de suite. La deuxième, bien la vidéo avant-précédente, درنا فيها على les phénomènes accompagnant la contraction musculaire، الظواهر الحرارية المرافقة للتقلص العضلي أو الظواهر المرافقة للتقلص العضلي بشكل عام. بالنسبه للفيديو اللي قبل الاخيره هضرنا فيها على لا ستركتشر، البنيه، و الانتراستركتشر فوق بنيه الخلايا العضليه. هضرنا على لي فيلامون داكتين، لي فيلامون دو ميوزين، لي ميوفيبرين، لي ميوفيلامون، انسي دو سويت، لا كومبوزيسيون ديالهم. اليوم on va essayer de regrouper tous, et on va essayer de voir comment les muscles se contractent, c'est-à-dire qu'on va voir comment un muscle en repos il va effectuer une contraction، كي آلية التقلص العضلي. لو ميكانيزم هي الآلية كيفاش كيوقع التقلص العضلي. واحد العضلة في حالة راحة كيفاش غدير لنا التقلص. دونك نبداو على بركة الله. أول حاجة en quoi consiste la contraction musculaire. بعد نشوفوا شنو الفرق ما بين واحد لو مسكل كونتراكتي واحد لو مسكل رولاشي. إذن إلا لاحظتوا معايا pour déterminer les modifications structurales responsables de la contraction musculaire، باش نحددوا التغيرات البنيويه بعدا المسؤوله عن التقلص العضلي. بمعنى غناخذوا واحد الرسم اولا واحد لي دوز اوبسيرفاسيون ديال واحد جوج العضلات، وحده في حاله التقلص وحده في حاله الارتخاء ونقارنوا بيناتهم. on procède à la congélation brutale du fibre musculaire au repos et en état de contraction. L'observation au microscope électronique permet de réaliser l'électronographie présentée dans la figure 1. Donc, la figure 1 كتعطينا واحد l'électronographie ديال deux sarcomères, l'un en relâché et l'autre en contraction, c'est-à-dire qu'il est contracté. La figure 2 est un schéma d'interprétation et de l'observation microscopique. هذا الشكل رقم 2 هو واحد الا بغينا نقولوا واحد الخطاطه ديال التاويل لهذيك النتائج اللي كاينه عندنا في لي دو فيغور. دونك comparer l'aspect des sarcomères au repos et en état de contraction et préciser le changement qui affecte le myofibril. اذا الا لاحظتوا معايا هذا ستري زاد حز زاد وهذا حز زاد. نفس الشيء بالنسبه لهنايا، هذا حز زاد وهذا حز زاد. هذا سي ان ميسكل كومون كبير الا بغينا نقولوا. دونك هذا هو لو ميسكل غولاشي، وهذا الميسكل اولا هذا الساركومير اللي صغير هذا هو لو ميسكل كونتراكتي. الا لاحظتوا معايا واحد القضيه مزيانه، شوف هذا لو ستري زاد فين كان هنا ولا هنا. شوف هذا لو ستري زاد عاوتاني ولا هنا. دونك هنا لو ديبلاسمون ديالاش الا بغينا نقولوا ديال لي ستري. ولكن لاحظوا معايا هاد المنطقه اللي تتكون عندي بالاسود شنو قلنا فيها ديالاش شنو كيكونوا فيها. المنطقه اللي بالاسود قلنا تيكونوا فيها لي فيلامون دو ميوزين ومعاهم لي فيلامون داكتين. مفهوم؟ لي فيلامون دو ميوزين هنا هاد المنطقه اللي بالاسود بانت لي بقات هي وهاد المنطقه اللي بالابيض واللي فيها غير لي فيلامون داكتين هي اللي كيفا سو ديبلاسي اولا كتصغر الحجم ديالها. كانت تقريبا هاد المساحه ولات هاد المساحه صغيره. مفهوم؟ اذا شنو نقدروا نقولوا بوندون لا كونتراكسيون ميسكولير هاد لي ميوزين ما تيوقع عليهم والو، تيبقاو الحجم ديالهم هو
غير شنو كيوقع هاد المنطقه اللي كانت يعني اللي كنسميوها المنطقه اش، شوفوا قداش كانت وشوفوا قداش ولات. بمعنى شنو؟ بمعنى هاد لي فيلامون داكتين كيقربوا لبعضياتهم، بالتالي هاد المنطقه اش كتولي صغيره. دونك هنا هادشي اللي نقدروا نستنتجوا من هاد لو دوكيمون. La compartiment entre un sarcomère contracté et un sarcomère en repos, ou bien la comparaison entre les deux sarcomères contractés et en repos, montre que la contraction se traduit par هنا شنو لاحظنا؟ un raccourcissement des sarcomères. C'est-à-dire raccourcissement des sarcomères يعني هاد الساركومير ها صغار تجمع الا بغينا نقولوا تجمع هاد الساركومير تجمع اولا صغار الا بغينا نقولوا. دونك سي تين راكس هاد الراس راكورسيسمون ديال لي ساركومير. هاد الراكورسيسمون ديال لي ساركومير شنو كنقصدوا بها؟ كنقصدوا بها الغابروشمون ديال لي ستريزيد. هاد لي ستريزيد كانت بيناتهم واحد المسافه كبيره ولات بيناتهم واحد المساحه ولا واحد المسافه اللي هي صغيره. زائد une réduction de la longueur de la bande claire et de la bande H. ردوا البال لا بوند كلير ولا بوند اش. شكون هي لا بوند كلير؟ هي هادي. وشكون هي لا بوند اش؟ هي هادي. مفهوم؟ هاد لا بوند كلير نقصات وهاد لا بوند اش حتى هي نقصات. دونك شكون اللي كتبقى عندنا فيكس؟ هي لا زون اللي يعني كتبقى عندنا لا زون اللي نوار هي اللي كتبقى يعني عندنا فيكس ما تيقرا عليها حتى شونجمون. دونك دو بوند كي سو راكورسيس او بيان كي اون ديميني دو تاي اللي هما لا بوند كلير لا بوند كلير يعني لا زون كي كونتين لي فيلامون داكتين و لا زون اش يعني الا بغينا نقول. دونك هنايا لا زون اش une constance دي بوند سومبر. اون كونستانس يعني الثبات ديال لي بوند سومبر. هذيك المناطق السوداء بقات فيكس يعني ما تغيرش الحجم ديالها. لا لونغور دو ميو فيلامون ريست كونستانت. لا لونغور الطول ديال لي ميو فيلامون كيبقى ثابت. سوسي بروف كيليا او كور دو لا كونتراسيون. يعني هادشي كامل كيدل على شنو؟ هو دليل على ان شنو؟ au cours de la contraction un glissement des myofilaments d'actine par rapport au myofilaments du myosine. يعني التقلص العضلي شنو هو الانزلاق ديال خيوطات الاكتين على خيوطات الميوزين. Le sarcomère est donc l'unité fonctionnelle de la fibre musculaire. بمعنى ان الساركومير هو الوحده الوظيفيه. قبيله شفنا في الفيديو السابق شفنا بانه الوحده البنيويه، دابا هو الوحده الوظيفيه دو لا فيبر ميسكيلار. بمعنى داكشي اللي كيوقع في ان ساركومير كيوقع في الفيبر ميسكيلار كامل وكيوقع في توت لو ميسكل. نكملوا لو ميكانيزم دو غليسمون. يعني كيفاش كتوقع لو غليسمون ديال لي فيلامون داكتين على لي فيلامون دو ميوزين. دونك هنا غادي نشوفوا لي ميكانيزم بور بريسيزي لي كونديسيون دو لا كونتراكسيون ميسكولار. دونك بعدا نخرجوا هنا غير لي كونديسيون ديال لا كونتراكسيون ميسكولار. اون رياليز ليكسبيريونس سويفونت. شنو هي؟ دي ميو فيلامون ايزولي اي بلاسي dans un liquide riche en ATP et en CA2+. يعني واحد لي ميو فيلامون ديال لاكتين ولا ديال الميوزين حطيناهم في واحد السائل غني بالا تي بي وبالسي ا 2 بلس. اون اديسيون او ميليو كنزيدو في الوسط لو ساليرغان. شنو هو؟ ان بوازون كي بلوك ليدروليز دا تي بي. هذا البوازون ما تيخليش الا تي بي تفكك، ما كيتخليش الا تي بي توقع له الحلماء. بوي ان شيلاتور. شنو هو هذا لو شيلاتور؟ ان سبستانس كي فيكس les ions de CA2+ inhibant ainsi leur réaction. يعني شنو كدير هاد لا سبستانس؟ كتانيبي لينا لاكسيون ديال لو CA2+، كتفيكسيه ما تيخليه يدير حتى شي حاجه. دونك لو ساليرغان ما كيخليش الا تي بي يوقع له الحلماء، و لو شيلاتور ما تيخليش CA2+ يتحرك اولا يدير شي فونكسيون. اي اون ميزي لا طونسيون دو ميو فيبريل. يعني وكنعبروا التوتر ديال هاد دونك بالنسبه لا فيغور 1 عندنا واحد ليكسيتاسيون كتعطينا يعني هنا في لي كونديسيون العاديه مع كتوقع ان اكسيتاسيون. دونك هنا راه عندنا هنا العامل ديال الزمن. الا عندنا دونك عندنا يعني 3 فاريابل اللي هما ليكسيتاسيون
le CA2+ libéré, la quantité ou bien la concentration de CA2+, et la tension de myofibrile. فأول حاجة كتوقع هي l'excitation. من بعد l'excitation عاد كتجي عندنا من بعد واحد الفترة ديال l'excitation عاد كتجي عندنا لا ليبيراسيون ديال CA2+، ومن بعد لا ليبيراسيون ديال CA2+ عاد كيبدا عندنا لا طونسيون ديال الميوفيبريل. دونك هادو في لي كونديسيون فيزيولوجيك، في لي كونديسيون العاديين. بالنسبه لا فيغور 2 اون فونكسيون دو طون كنحسبوا لا طونسيون ديال لا ميوفيبريل. دونك في واحد الزمن اللي ضفنا فيه لو سي ا 2 بلس والا تي بي ارتفعت ليا لا طونسيون ديال لو ميوفيبريل. مفهوم؟ ولكن شنو درنا؟ à une certaine tension ديال لو ميوفيبريل on ajoute لو ساليرغان. زدنا هذاك لو ساليرغان. شنو هو هذا لو ساليرغان؟ واحد لو بوازون كي بلوك ليدروليز ديال الاي تي بي، ما تيخليش الاي تي بي يتفكك اولا يوقع له ليدروليز. وبالتالي هنا كنلاحظوا بان لا طونسيون مالها تتبقى انخفضت بشكل سريع ومفاجئ. بمعنى شنو؟ بمعنى الا ما وقعتش ليدروليز ديال الاي تي بي ما كتكونش عندي ان طونسيون ديال لي ميوفيبريل، بمعنى ما تكونش عندي لا كونتراكسيون. بالتالي كنستنتجوا هنا بانه راه لابد مناش من التواجد ديال الاي تي بي باش تكون عندنا ان طونسيون ديال الميوفيبريل. بالنسبه لا فيغور 3 نفس العمليه عاودناها، مي on n'ajoute pas le salaire-gain, on ajoute le chélateur. On a obtenir le chélateur شنو كيدير؟ une substance qui fixe les ions، يعني ما كتخليش السي ا 2+ يتحرك. وبالتالي هنا هاد لا فيغور 3 كتبين لينا لامبورطونس ديال لو سي ا 2+. علاش؟ حيت الا زدنا ان شيلاتور ما غاديش يشتغل السي ا 2+، وبالتالي كتهبط لا طونسيون ديال الميوفيبريل، يعني ما كايناش كونتراكسيون، اللي هي نفس النتيجه اللي حصلنا عليها فاش درنا ساليرغان. وبالتالي ابارتيغ دو فيغور 1 فيغور 2 et surtout figure 2 et figure 3 on constate que il faut obligatoirement, donc il est obligatoire de se présenter de CA2+ et d'ATP. يعني لابد ما تيخص يتوفر لو سي ا 2+ ولا تي بي باش تكون عندنا واحد لا طونسيون ديال لي ميوفيبريل، يعني باش تكون عندنا واحد لا كونتراكسيون. بمعنى هاد جوج العناصر راه لابد، بالاضافه لاش؟ بالاضافه لهداك الشيء اللي هضرنا عليه ديال التروبونين والتروبوميوزين ولاكتين والى اخره. كلهم هاد العناصر زائد سي ا 2+ زائد الاي تي بي باش تكون عندنا لا كونتراكسيون. والدليل ديال هاد الشيء هو انه من بعد ما عاود ضفنا يعني فاش انتهى التوتر من بعد ما زدنا هاد لو شيلاتور عاود زدنا رجعنا ضفنا الاي تي بي والسي ا 2+، فكنلاحظوا الارتفاع ديال لا طونسيون، بمعنى كتوقع لنا لا كونتراكسيون. دونك هنا اون اناليز لي ريزولطا اي اون ديدوي لي كونديسيون نيسيسير دو لا كونتراكسيون. دونك هادشي اللي درنا. Alors la figure 1, on est en repos, la concentration de calcium dans le sarcoplasme est très basse. Immédiatement après l'excitation، يعني مباشرة من بعد دونك هنا en repos le CA2+ en repos، يعني فاش ما كنكونوش في حالة نشاط الكونتيتي ديال CA2+ est nulle. Immédiatement après l'excitation de la fibre musculaire, on constate une augmentation de la concentration de calcium dans le sarcoplasme. شكون اللي حرر لي هذا لو كالسيوم في لو ساركوبلازم؟ هو لا ريتيكولوم ساركوبلازميك. تحرر لي ان فوا كتوصلها ليكسيتاسيون، كتوصلها لاهاجه اولا كنبداو النشاط العضلي، هاد لا ريتيكولوم ساركوبلازميك il va libérer de CA2+ dans le sarcoplasme. Par la suite, on assiste à une augmentation de la tension de la myofibrille، يعني كيتزاد التوتر ديال لي ميوفيبريل، بمعنى كتوقع لينا une contraction. Donc c'est normal. بالنسبه لا فيغور 2 en présence de l'ATP et d'ion CA2+, on observe une augmentation de la tension de myofibrille. يعني بتواجد الاي بي والسي ا 2+ كنلاحظوا بانه وقع ليا واحد ارتفاع ديال التوتر ديال لي ميوفيبريل. مي ابري لادوسيون دو ساليرغان دونك كي une substance qui inhibe l'hydrolyse de l'ATP, on observe que la tension de la myofibrile diminue rapidement, c'est-à-dire c'est l'arrêt de la contraction، يعني كتوقف العمليه ديال التقلص. on explique l'arrêt de la contraction، يعني باش كنفسروا التوقف ديال التقلص après l'addition de la sergan par l'absence de l'hydrolyse ديال l'ATP. علاش؟ لان هذا الساليرغان
كيدير لينا ما كيخليش لينا الا تي بي وقع له ليدروليز دونك كيبلوكي الا تي بي. لا ميم شوز دون لو فيغور 3 après addition de chélateur la tension de myofébrile diminue rapidement, donc on assiste à une arrêt de la concentration ou bien de la contraction même en présence d'ATP. واخا كاين الATP ما كتكونش لا كونتراكسيون. علاش؟ حيت زدنا واحد لو شيلاتور. هذاك لو شيلاتور سي une substance ou bien c'est un poison qui bloque le CA2+. Donc il ne laisse pas faire ces réactions de façon normale. On explique l'arrêt de la contraction après l'addition du chélateur par l'inhibition de l'action des ions CA2+ par le chélateur. Donc généralement, on déduit à partir de ces résultats que la contraction musculaire ne peut être réalisée qu'en présence de deux éléments essentiels qui sont l'ATP et le calcium, يعني le CA2+. يعني إلا ما كانش l'ATP ou le CA2+, ما يمكنش تكون عندنا une contraction. Donc quel est donc le rôle des ions دي كالسيوم؟ يعني انطلاقا من هذا الشيء شنو السؤال اللي غنطرحو؟ ليدروليز ديال الاي تي بي باين شنو غيعطينا؟ دونك il va nous donner de l'énergie. ولكن لي زيون de CA2+ شنو الدور ديالهم؟ دونك ça c'est ce qu'on va voir dans le document 15. donc هنا le rôle des ions de calcium au cours de la contraction musculaire. alors حنا قلنا en absence de CA2+ يعني en repos le tropomyosine cache le site de fixation. لاحظوا معايا لو تروبوميوزين شكون هو التروبوميوزين؟ هو هذاك الخيط اللي قلنا ماشي غلوبيلوس يعني ماشي كروي. دونك هذاك سي ان فيلامون، واحد البروتيين فيلامونتوز لا بغينا نقولوا. هاد لو بروتيين فيلامونتوز هو اللي مثلناه هنا بالازرق. او روبو شنو كيدير؟ او روبو شنو كيدير؟ كيكون مدرج ليا واحد لي بوين اللي كيلصق فيهم لي تيت دو ميوزين سيغ لاكتين. دونك هاد التروبوميوزين اللي هو بالازرق الى لاحظتو كيدوز ليا على واحد النقاط. هادوك النقاط شنو هما؟ سو سون دي زوندغوا او سو فيكس لي تيت دو ميوزين. حنا راه دابا في الاكتين ها هما الميوزين هما هادو عندهم واحد الريوسه. هاد الريوسه تيتفيكساو في هاد النقاط. ولكن اون روبو شنو واقع؟ هذاك لو سي يعني فاش ما تيكونش لو سي يعني اون ابسونس دو CA2+، بمعنى اون روبو يعني ما كايناش لاكتيفيتي هنا، يعني اون رولاشمون ما كايناش لاكتيفيتي. هاد لو تروبوميوزين مغطي ليا لي زوندغوا او سوفيكس لي تيت دو ميوزين سيغ لاكتيم بطبيعه الحال. دونك هاد لي تيت دو ميوزين كيتفيكساو في واحد البلايص اللي كاينين على لي موليكول داكتين. اون بريزونس vous faites attention en présence de CA2+. يعني شنو؟ يعني on est en activité. donc بوجود CA2+، بمعنى en activité شنو كيوقع؟ la fixation ديال le CA2+ sur le troponine. CA2+ كيتفيكسا ليا على من؟ على هاد لو تروبونين، على هاد لو تروبونين اللي قلنا كنلقاو ما بين كل 7 لي موليكول ديال الاكتين كنلقاو تروبونين. اذا اون اكتيفيتي في حاله نشاط تروبونين كيرتبط معاه لو CA2+، سو كي اونترين شي اللي كيؤدي لايش؟ لو ديبلاسمون ديال لو تروبوميوزين. شكون هو هذا لو تروبوميوزين؟ هو هذا اللي بالازرق اللي كان مغطي ليا لي سيت دو فيكساسيون دو تيت دو ميوزين سيغ لاكتين. مفهوم؟ الوغ ركزوا معايا مزيان. هذا اللي بالاحمر او هذا اللي بالغوز هما لي فيلامون او بيان هما لي بارتيكول او بيان لي موليكول ديال الاكتين. مفهوم؟ ما بين كل 7 لي موليكول ديال الاكتين كنلقاو واحد تروبونين. هو هذا تروبونين، 7 تروبونين انسي دو سويت. ولكن على طول لي فيلامون داكتين كنلقاو تروبوميوزين، هو هذا اللي بالازرق. مفهوم؟ وهذا الخيط اللي بازرق. في حاله الراحه كيكون تروبوميوزين كيغطي ليا البلايص اللي كيتفيكسا فيهم الرؤوس ديال الميوزين واللي كاينين هاد البلايص، يعني كاينين في الاكتين. اذا هادي اوروبو يعني كيكونوا مغطيهم. علاش؟ حيت ما كاينش CA2+. فاش كيكون لو CA2+ بمعنى اون اكتيفيتي؟ علاش؟ لان كيف ما قلنا قبيله بان CA2+ ما غيتحرر تالين حتى توقع ان اكسيتاسيون.
Lorsqu'il y a une excitation avec la réticulum sarcoplasmique, elle va libérer de CA2+. Le CA2+, il va se fixer sur les troponines. Les troponines, ils vont provoquer ou bien ils vont entraîner, la fixation de CA2+ sur le troponine va entraîner le déplacement du tropomyosine, ce qui permet de démasquer. كاين ماسكي يعني كاشي وكاين ديماسكي يعني الكشف اللي بغينا نقولوا لو سيت دو فيكساسيون دو تيت دو ميوزين. يعني lorsqu'il y a fixation de CA2+ sur les troponines, donc ces derniers ils vont accélérer le déplacement de tropomyosine et par conséquent les sites de fixation de tête de myosine qui se trouvent au niveau des molécules d'actine, ils se trouvent libres ou bien démasqués. Par la suite, la fixation de myosine sur l'actine et la formation يعني من بعد ما كيتحرروا مواقع تثبيت رؤوس الميوزين غيجي الميوزين غيتثبت عليهم on aura une formation de complexe actomyosine يعني غيتكون لينا المركب actine ميوزين. الوغ باش نزيدو نفهمو اكثر غادي ندخلو دابا في الاليه ديال التقلص العضلي. اذا الا لاحظتوا معايا هنا لورسكيليا يعني باش بدينا حنا باش تكون ان كونتراكسيون شنو قلنا خاص يكون؟ قلنا خاص يكون عندنا شنو يعني واحد ليكسيتاسيون. جيد. الحمد لله. الوغ بالنسبه ليتاب 1 دونك كيف ما يعني بالنسبه ليتاب 1 كيف ما يعني شرحناها هنايا، فاول مرحله كتكون عندنا هي لا ليبيراسيون دو CA2+ بار لا ريتيكولوم ساركوبلازميك. هاد يعني لا ريتيكولوم ساركوبلازميك كتحرر ليا CA2+. هاد CA2+ فين غيمشي يتفيكسا؟ كيتفيكسا قلنا على التروبونين. وفاش كيتفيكسا على التروبونين هاد لا فيكساسيون ديال CA2+ على التروبونين غتأدي لياش؟ غتأدي الى ماذا؟ الى الدوران ديال لي تروبوميوزين، وبالتالي هذوك لي تروبوميوزين كيكونوا مغطين ليا مواقع تثبيت رؤوس الميوزين. يعني فاش غيتفيكسا CA2+ غادي يدوروا وبالتالي غادي يعريو ليا او يعني يكشفوا ليا على مواقع تثبيت رؤوس الميوزين. من بعد ها هو CA2+ il va se fixer. فاش كيتفيكسا غادي تحرر مواقع تثبيت الميوزين، كيجي هنا كيتكون ليا لا فورماسيون دو بونت اكتوميوزين او لا يتكون ليا ما يسمى ب يعني المركب ديال اكتوميوزين. فاش كيتكون ليا هذا المركب اكتوميوزين كيتحرر ليا هذيك الA D P وكيتحرر ليا هذاك البي اي. مفهوم؟ علاش؟ لان البلايص اللي كانوا لاصقين فيهم الA D P والبي اي غيلصقوا ليا مع لي زيليمون بيان لي موليكول داكتين. جيد. اذا فاش غيلصقوا شنو غادي توقع؟ دونك كتوقع انيغليسمون ديالاش؟ ديال لي فيلامون داكتين سير لي فيلامون دو ميوزين بيفوتمون دو تيت دو ميوزين بوي غليسمون. يعني كيوقع واحد الدوران ديال رؤوس الميوزين من بعد ما كيتفيكساو كيوقع واحد الدوران ديالهم، الشيء اللي كيخلي لي فيلامون داكتين ينزلقوا. من بعد ما كيتزلقوا لي فيلامون داكتين الطريقه الوحيده باش يتفك الارتباط ديال لي فيلامون داكتين مع الميوزين هو التواجد ديال واحد الجزيئات ATP. علاش؟ الا ما بقاش التواجد ديال هاد الجزيئات ATP دونك غنبقاو هكا كونتراكتي. مفهوم؟ غنبقاو كونتراكتي. الوغ كيخص تجي واحد الموليكول d'ATP il va se fixer puis la rupture de liaison entre l'actine et le myosine. يعني من بعد ما كتفيكس هاد الجزيئه ديال ATP في الراس ديال الميوزين كتوقع واحد لا ريبتير او واحد القطع او الانفصال ديال الرؤوس ديال الميوزين مع الاكتين. من بعد ما كيوقع هذا الانفصال اون اسيست على النيدروليز ديال ATP كيتفكك الATP لياش الADP بلس بي اي وكيعطينا واحد الطاقه
هادوك الA D P و PE غيمشيو يلتصقوا فين في الرؤوس ديال الميوزين، وكيولي عندنا بطبيعة الحال في الاخر تيولي عندنا يعني الرؤوس ليبر. دونك باغ لا سويت à ce niveau on assiste يعني à ce niveau il y a une hydrolyse de l'ATP. جيد. Deux choses très importantes, ou bien deux situations possibles. Soit on va refaire l'opération, donc on va refaire la contraction, soit on reste en repos. يعني هادشي باش مرتبط بالتواجد او عدم التواجد ديال CA2+. سي لا كونسونطراسيون دو CA2+ اي سيفيزونت، يعني الا كان التركيز ديال CA2+ كافي، لو سيكل غوبرودوي، يعني هاد الدوره ديال التقلص العضلي غادي تعاود من جديد باش بليطاب 1 لا ليبيراسيون دو CA2+ بار لا ريتيكولوم، لا فيكساسيون دو سيون CA2+ sur le troponine, la formation de pente, ainsi de suite. Si le CA2+ est pompé dans la réticulum endoplasmique، يعني هاد CA2+ اللي كان على برا دخل ولا رجع لا ريتيكولوم ساركوبلازميك، le mécanisme de glissement de myofilaments prendre fin. يعني هاد الآلية ديال الانزلاق ديال لي ميوفيلامون كتوقف. مفهوم؟ إذن راه الATP ما تستهلكش في البداية، وإنما باش يكون افتراق ديال لي فيلامون داكتين على لي فيلامون دو ميوزين، تيخصنا واحد الجزيئه ديال الATP اللي غيوقع ليها ليدغوليس. مفهوم؟ هاد الجزيئه ديال الATP كتركب اولا كتلتصق بالرؤوس ديال الميوزين وكدير الافتراق بيناتهم. Donc ceci c'est le mécanisme de glissement ديال le myofilament. Donc الا بغينا نلخصوا هادشي كتابه à la suite d'une excitation de fibre musculaire، donc من بعد واحد الاهاجه، يعني لابد ما يمكنش نبداو هادشي بلا اهاجه. ان كاسكاد ديفينمون سويفون provoquant le raccourcissement du myofibril، واحد المجموعه من الاحداث كتادي لايش؟ كتادي الراكورسيسمون، يعني الا بغينا نقولوا الميوفيبريل كي اولا الساركومير تيصغر. دونك اول حاجه ليبيراسيون دو كاسيون CA2+ بار لا ريتيكولوم ساركوبلازميك، الشبكه الساركوبلازميه. en absence des ions de CA2+، الا ما كانوش CA2+، يعني اون روبو لو تروبوميوزين، هذاك الخيط اللي كنا دايرينه بالازرق، كاش لو سيت دو فيكساسيون دو لا تيت دو ميوزين سيغ لاكتين. يعني الا كنا اون روبو، هذاك لو تروب، هذاك اللي المناطق مواقع تثبيت رؤوس الميوزين اللي كاينين في لاكتين كيكون مغطيهم تروبوميوزين. وقتاش؟ فاش ما تيكونش CA2+. ولكن اول مرحله من بعد لا ستيميلاسيون، اول حاجه خصها توقع شنو هي لا ليبيراسيون. يعني فاش كنقولوا انستيميلاسيون، يعني on parle d'une activité, donc le muscle est en activité. Donc une fois il y a une stimulation, on assiste à une libération de la calcium par la réticulum sarcoplasmique. Par la suite, ce calcium il va se fixer sur le troponine. Le troponine il va assurer le déplacement du tropomyosine. غيحرك لينا، يعني هاد CA2+ فاش كيترتبط بالتروبونين غيحرك لينا شكون؟ غيتحرك لينا لي تروبوميوزين. وإلا تحرك لي تروبوميوزين، حنا شنو تنعرفوا؟ ان هاد لو تروبوميوزين هو واحد لو فيلامون كيغطي ليا رؤوس تثبيت الميوزين اللي كاينين في الاكتين. الا تحرك هاد التروبوميوزين، يعني هذيك الرؤوس غتولي ديماسكي، ما تبقاش كاشي، غتولي ديماسكي اولا غتولي مكشوفه. سو كي بيرميت لا فيكساسيون دو ميوزين، يعني الشيء اللي كيخلي الميوزين انه يرتبط مع الاكتين. اي لا فورماسيون دو كومبلكس، يعني التكون ديالاش ديال المركب اكتوميوزين، c'est-à-dire la formation d'un pont actomyosine. Par la suite فاش كيتفيكساو هاد الرؤوس ديال الميوزين، شنو كان فيهم قبل ما يتفيكساو؟ كان فيهم الADP و الPE. دونك فاش غيتفيكساو هاد الPE و الADP سو ديتاش، كيتحيدوا من هادوك البلايص، موديفيون انسي لونغل فورمي، يعني فاش كيتحيدوا كتبدل حتى الزاويه اللي كاينه ما بين رؤوس الميوزين
اللي تثبتوا على لاكتين، يعني كتبقى تمشي كانت 90 غتولي 50 غتولي 45. اي دونك entraînant le glissement ديال لو فيلامون داكتين سيغ لو فيلامون دو ميوزين. هنا مازال ما استعملناش الاي تي بي كوم موليكول، مفهوم؟ هذه في المرحله الثالثه راه مازال ما استعملناش الاي تي بي. علاش؟ لان غير الاي دي بي والبي اللي كانوا لاصقين في الرؤوس الميوزين فاش جا سي ا دو بليس حرك تروبوميونين. فاش تحرك تروبوميو او التصق تروبونين، هاد التروبونين حرك لينا التروبوميوزين. فاش تحرك التروبوميوزين تعرى ولا تكشف على لي سيت دو فيكساسيون ديال لي تيت دو ميوزين اللي كاينين سور لاكشين. اي دونك اون اسيست على لا فورماسيون ديال لا كومبلكس اكتوميوزين، يعني كيتركب لينا القاطره اكتوميوزين الا بغينا نقولوا. فهنا تفيكسا ليا لي تيت دو ميوزين على لاكشين. شنو بقى خاص يوقع؟ خاص توقع لا ليبيراسيون ديال لا دي بي و لي بي اي اللي كانوا لاصقين في هذوك لي تيت دو ميوزين. دونك هما il se détache. Lorsqu'il se détache, on assiste à une modification dans l'angle formé. شنو هي l'angle formé؟ هي الزاويه اللي كتكون ما بينات. دونك لاحظوا معايا، ها هو فاش شوفوا معايا كيفاش كانت هنايا. دونك ها هو لا تيت ديال الميوزين فيها الا دي بي و لي بي اي، ها هي غتلتصق. علاش؟ لانه جا سي ا دو بليس. دونك يعني كشف لي على المواقع ديال التثبيت ديال رؤوس الميوزين. شنو غادي يوقع؟ غادي يلتصقوا بيناتهم. فاش غيلتصقوا بيناتهم غيتحيد هاد الا دي بي والبي اي، ما غيبقاوش راسين لاصقين في هذا الراس. دونك فاش كيتحيد هذا الراس هاد الزاويه كتكون 90 كتصغر كتولي 50 ومن بعد كتزيد تصغر كتولي 45. بمعنى يعني هنا وقعت لو غليسمون. Ainsi, l'énergie chimique contenue dans l'ATP est convertie entraînant le glissement des filaments d'actine sur le filament d'actine. Donc, ainsi, l'énergie chimique contenue dans l'ATP est convertie en énergie mécanique au niveau de chaque sarcomère, entraînant sa raccourcissement. Seule la présence d'une nouvelle molécule d'ATP permet la rupture ديالس. يعني لابد ما خص تجينا واحد لا موليكول ديال الاي تي بي باش هذيك هتعطينا يعني اللي غادي ترتبط لنا بالرؤوس الميوزين. باش حيت مشينا من 90 ل 45 وخصنا نرجعوا ل 90. باش نرجعوا لحاله الارتخاء خصنا نرجعوا ل 90 زاويه 90. دونك بيرمي لا ريبتير، يعني واحد لا موليكول اي تي بي ضروري منها باش دير لنا لا ريبتير دو لا ليزون، يعني الفصل ديال الربط بين الاكتين والميوزين، يعني باش نرجعوا ل 45. اي لا فورماسيون دو نوفو كومبلكس ميوزين اي تي بي، يعني ما تيبقاش عندي ميوزين اكتين كيولي عندي ميوزين اي تي بي. شنو غيوقع في هذه الحاله؟ سي لا كونتراكسيون اون سي ا دو بليس لا كونسونطراسيون اون سي ا دو بليس سيفيزونت لو سيكل سو ريبرودوي. الا كان التركيز ديال سي ا دو بليس كافي هذيك الدوره كتعاود تنتج من جديد. او كور دين كونتراكسيون لو سيكل سو ريبرودوي بليزيور فوا، يعني خلال واحد التقلص العضلي هذه الدوره كتوقع بزاف المرات اون فونكسيون دو بوتونسيال داكسيون ايمي بار لو موتونورون. شكون هما هاد لي موتونورون؟ هما لي نورون موتور. هما لي نورون موتور مهم ماشي مهم، ولكن هما واحد النهايات عصبيه اللي كتجيب لينا، يعني هما عصب حركي الا بغينا نقولوا عصب حركي جايب واحد السياله حركيه من النخاع الشوكي اولا من الدماغ تيقول ليها تدير لنا واحد لا كونتراكسيون كيلكونك. بلو لو نومبر دو سيكل اي غران، يعني كل ما كان عدد الدورات كبير بلي لو راكورسيسمون اي امبورطون. يعني باش تكون واحد التقلص كبير بزاف تيخص يكون عندنا واحد العدد كبير ديال هاد لي سيكل ديال لي كونتراكسيون متتاليه. ليتاب 5 لي كانو كلاسيك دو ريتيكولوم ساركوبلازميك سو فيرم. هذيك القنوات ديال الكالسيوم اللي كاينين في الشبكه الساركوبلازميه كيتسدوا. لو كالسيوم اي ترونسبورتي اكتيفمون، دونك كيدير لو ترونسبور اكتيف دون لو ريتيكولوم، يعني كيدخل لو ريتيكولوم بلا بومب. et le mécanisme de glissement de myofibril prend fin. يعني هنا سال لو ميكانيزم ديال لا كونتراكسيون تيسالي في هذه اللحظه هذه. دونك هنا النهايه ديال هذا الفيديو. غيبقى لنا فيديو اخر اللي غادي نديرو فيه ان شاء الله لي ميكانيزم دو رونوفيلمون، يعني الطرق الجديد ديال الاي تي بي. دونك
نهاية هذا الفيديو. كنتمنى نكون فدناكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.